السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شكل جديد من أشكال غرزة الزجزاج. هتكون شكل مميز وبسيط، وده طبعا بناء على طلباتكم للبنات الكتير اللي طلبوا مني إن احنا نبتدي نشغل بعض الغرز اللي تنفع نعمل منها مفرش سرير قطعة واحدة بدون ما يكون مربعات، ونبتدي نشبكها مع بعض عشان طريقة التشبيك أو طرق التشبيك بتكون صعبة لبعض البنات منكم. اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. متنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم هشتغل معاكم خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم، وعلى حسب سمك الخيط وحجم الابرة بنشوف طبعا المضاعفات لغرزتنا النهاردة. بتكون مضاعفات رقم 24، وفي نهاية ال 24 بزود سلسلتين. طيب يعني ايه يا رندا انت ليه دققتي وقلتي كلمة على حسب سمك الخيط وحجم الابرة؟ بنشوف المضاعفات بتاعتنا. يعني لما بنيجي نعمل المضاعفات السلاسل اللي بنشتغلها على حسب طبعا عرض المفرش، لانك بتبتدي من البداية بعرض المفرش وبعد كده بنرتفع بطول المفرش. بنشتغل مجموعة من السلاسل من مضاعفات 24، يعني 24 24 24. شوفي بقى هتضاعفي 10 مرات 20 مرة ايا كان العدد. وبنبتدي بس في البداية بتعملي تيست بسيط، بتعملي المضاعفات مرتين وتشتغليهم وتشوفي. في البداية طبعا بنبتدي نقيس السلسلة اللي عملناها في الأول اللي هي طبعا مضاعفات مرتين، ونرجع بعد ما نشتغل السطر الأول بنرجع تاني نقيس. ليه بنعمل كده وليه طبعا الدبكة دي كلها؟ علشان خاطر لما هتيجي تعملي سلاسل البداية هتديكي نفس المقاس اللي انت عايزاه للمفرش، لكن لما تيجي تشتغلي السطر الأول هيقل معاكي حوالي مثلا سنتي سنتي ونص على حسب طبعا سمك الخيط وحجم الإبرة اللي بتشتغليها، لأن الشكل بيبتدي ياخد شكل التقوس بتاع شكل الزجزاج، فبالتالي مش هيكون مفروض زي السلسله اللي انت عملتيها في البدايه. على الاساس دوت بتشوفي بقى المره منهم المره المضاعفات او مرتين المضاعفات بيقل منك كام سنتي، وفي النهايه بعد ما بتعملي عدد السلاسل اللي انت عملتيه بتزودي عليها طبعا عدد السنتيمتر اللي قل منك، وبعد كده بتبتدي تشتغلي المفرش بتاعك لاول سطر، وبعد كده تبتدي تشتغلي بقى ايه السطور اللي هنحددها مع بعض دلوقتي النهارده تكرار. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه بنبتدي نكون مجموعه من السلاسل زي ما اتفقنا مع بعض، هي بتكون مضاعفات رقم 24، وبعد ما بخلص مضاعفاتي كلها لرقم 24 في النهاية بزود سلسلتين، بسيب مسافة من الخيط بتكون حوالي 10 سنتي، بحيث ان في النهاية اقدر بإبرة التنظيف انضف الخيوط اللي هي بنبتدي نضيفها في البداية. طيب نقدر نشتغل غرزتنا النهاردة بلون واحد، تقدري تشتغليها بخيوط شنجام ملونة، تقدري تشتغليها بأكتر من لون، مجموعة ألوان اللي انت حابة تكوني منها المفرش، يعني مفيش أي مشكلة. بعد ما لفيت حلقة البداية اهي بالشكل ده بدخل فيها الف الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. عشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة بسم الله الرحمن الرحيم حلقة بلف الخيط واخرج منها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. كده انا ضاعفت مره واحده. شوفوا انتوا بقى بتضاعفوا المفرش كام مره، يعني هتشوفي انت مثلا محتاجه مفرش 160 120 150 سنتي اكتر اقل، بتعملي عدد سلاسل البدايه المضاعفات بتاعتك على الاساس دوت. وزي ما قلنا في البدايه بنشوف المضاعفات عملناها مره او مرتين، بعد ما اشتغلنا عليها نشوف بقى بيتكون معانا بيقل معانا كام سنتي، وبنبتدي نعمل المضاعفات كمان بقى نشوف العدد اللي اقل مننا وعلى اساس ده نزود المضاعفات عليه. تاني برجع 24 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. طيب كده عملت ال 24 مرتين، في النهاية خالص بعد ما بخلص مضاعفاتي بزود سلسلتين 1 2 زي ما احنا شايفين. على الاساس ده ببتدي بقى اجيب المتر بعد ما بخلص المضاعفات وابتدي اقيس المتر. لما تحطي السلسله على التيبل ما تشديش السلاسل وتقيسي، لا سيبيها على التيبل على الترابيزه وابتدي تقيسي. طيب انا عدد المضاعفات عندي هنا طلعوا 27 سنتي، ده 27 سنتي بالنسبه للسلاسل وهي مفروده كده. هل يا ترى لما بنيجي نشتغل بقى السطر الاول وبيتكون معانا شكل الزجزاج بيقل ولا بيفضل زي ما هو بيقل معانا؟ وعلشان كده بقول لكم ناخد بالنا ايه اللي هيقل مننا ونبتدي نضيفه تاني من البدايه من اول سطر بنشتغل. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بنبتدي بقى نسيب 1 2 3 4
وهعتبر نفسي اشتغلت عمود بلفة لغاية الحلقة الأخيرة هنا. هبتدي بقى بعد رقم 4 دي بروح لرقم 5 ورقم 6 بشتغلهم مع الحلقة دي كأنهم هما مع بعض في حلقة واحدة من فوق. يعني بلف الخيط على الإبرة، بدخل فراغي، أسحب الخيط وأخرج. معايا كده 3 حلقات. الحلقة الأساسية هسيبها مش هاجي جنبها دلوقتي، ومعايا حلقتين غيرهم بلف الخيط وأخرج منهم، وأخلي الحلقة إيه الأخيرة من العمود ده. هرجع ألف الخيط وأروح للفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الاخيره كده. بقى معايا الحلقه الاساسيه بتاعه العمود الاول، والحلقه بتاعه العمود التاني، والحلقه بتاعه العمود الاخير. الف الخيط واخرج منهم هما الثلاثه. بالشكل ده كاني اشتغلت اول 3 اعمده مع بعض في فراغ واحد من فوق. ال8 غرز اللي جايين هشتغل فوق كل غرزه منهم عمود بلفه كده. واحد. وازاي بنشتغل العمود بلفه؟ بنعمل مراجعه سريعه. بيكون عندي على الابره حلقه بلف لفه واحده، وجاي من اسمه ان هو عمود بلفه واحده، معنى اني بلف الخيط على الابره مره واحده. هدخل فراغي في الحلقه الخلفيه الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات بلف الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. كده انا اشتغلت اول 3 مع بعض. بعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8. كده اشتغلت 8 اعمده. بعد ما خلصت ال8 اعمده، السلسله اللي جايه هشتغل فيها مرتين. هشتغل 2 عمود 3 سلسله 2 عمود بلفه في نفس الفراغ. الف الخيط على الابره. لما بشتغل في فراغ يعني في سلاسل البدايه بشتغل في الفراغ اكتر من مره، بنزل الحلقه الاماميه بالشكل ده لتحت، وبرفع الحلقتين اللي في الخلف الخلفيه والمطبع على الابره عشان اشتغل من فوقيهم. بشتغل بقى كده 1 كمان مره في نفس الفراغ، 2. بعد كده هاخد سلسلتين، 1 2 3 عفوا، واروح في نفس الفراغ اشتغل كمان 2 عمود بلف. 1 2. ارجع تاني هكون 8 سلسلة بشتغل عليهم 8 عمود بلفة كده. 1 الغرزة اللي جاية، 2 3 4 5 6 7 8. بعد ال8 هنعمل ايه يا بنات؟ الغرزتين اللي جايين هنشغلهم مع بعض في فراغ واحد من فوق او في حلقة واحدة من فوق. يعني بلف الخيط، ادخل، هسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين بس، واخلي الحلقة الأخيرة بالإضافة للحلقة الأساسية. أرجع تاني مرة ألف الخيط، أدخل في الغرزة اللي بعدها، أسحب الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين وأخلي الأخيرة. أصبح معايا كده معايا غرزتين أو حلقتين غرزتين، والحلقة الأساسية 3 حلقات هلف الخيط وأخرج منهم هما ال3 مع بعض. من تحت هسيب فراغ. هسيب فراغ قد إيه يا بنات؟ هسيب 1 2 3 سلسلة. زي ما أنا سبت أخدت من فوق 3 سلاسل، هسيب من تحت 3 سلاسل، واروح مباشرة الف الخيط على الابرة. بعد دي اخر غرزة اشتغلت فيها اهي، بعد 1 2 3، واروح للي بعدها اشتغل كده عمود لغاية نصه، واللي بعدها كمان عمود لغاية نصه. معايا 3 حلقات الف الخيط واخرج منهم هما التلاتة ايه مع بعض. ارجع اكون 8 عمود. دي اخر واحدة اشتغلت فيها. ابتدي بعدها 1 2 3 4 5 6 7 8. الغرزة اللي جاية بتكون هي الغرزة اللي بعمل فيها الزاوية المفتوحة لأعلى الشغل. يعني بشتغل فيها مرتين، بشتغل 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلف في فراغ واحد. بشتغل ايه كده 1
كمان مرة في نفس الفراغ، 2 1 2 3، وارجع تاني في نفس الفراغ 2 عمود بلفة، 1 2، ارجع اشتغل 8 عمود على 8 غرز هتقابلني، 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ما اشتغلت 8 مع بعضهم هيتبقى لي 3 سلاسل بسحبهم كلهم مع بعض في حلقة واحدة من فوق، وابتدي بعد كده ارتفع للسطر اللي بعده. الف الخيط، هدخل الغرزة الاولى، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة، الف الخيط، ادخل الغرزة التانية، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة، الف الخيط واخر غرزة، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره. اصبح معايا 3 حلقات، ال3 اعمده اللي اشتغلناهم لغايه نصهم، والحلقه الاساسيه الف الخيط واخرج من ال3 مع بعض. طيب قبل ما نبتدي، وطبعا هنرجع تاني الحلقه الاخيره علشان ابتدي اضيف اللون الجديد، بس قبل ما نضيف اللون الجديد عاوزه نبتدي ايه، نظبط بس ايه شكل غرزتنا. قسنا سلاسل البدايه في البدايه كانوا 27 سم، صح يا بنات؟ دلوقتي بقى لما نيجي نقيس بعد ما عملنا الزجزاج اصبح العدد معايا كام؟ اهو 22 سنتي، يعني العدد قل معايا او المقاس قل معايا 5 سنتي، يعني بالنسبة لكل مرة من التكرار اللي هو 24 او من المضاعفات بيقل معايا 2.5 سنتي. شوفي بقى في النهاية خالص، يعني انت لما المرة الواحدة بتقل، المرة اللي ضعفناها الواحدة بتقل 2.5 سنتي، لو انت مثلا محتاجة تعملي المضاعفات بتاعتك 20 مرة، هتزودي، هتشوفي بقى ال20 مرة دول هيقلوا معاكي كام سنتي. قولي 10 مرات، وليكن 10 مرات، 10 مرات في 2.5 سنتي يعني 25 سنتي هيقلوا معاكي. هتروحي بقى مزودة ال25 سنتي دول في عدد المضاعفات اللي انت بتشتغليه من اول وجديد لغايه ما توصلي للمقاس اللي انت حباه. يعني من البدايه عشان ما تيجيش تشتغلي الزجزاج، عشان غرزه الزجزاج بتعمل المشكله دي مع بنات كتير، وبعد ما بيعملوا بيشتغلوا بقى السطر اكتر من سطر في البدايه ويعملوا المفرش، لما بيجوا يحطوا المفرش على السرير بيحسوا طبعا ان قل معاهم كتير، يعني انا بقولك بيقل كميه كبيره من السنتيمتر، فطبعا مش عايزين نقع في المشكله دي وعاوزين نعمل كل حاجة صح من البداية. فناخد بالنا من البداية، نشوف عدد السنتيمتر اللي هيقل معانا، ومن اول سطر بنبتدي نعمله. عشان كده قلت لكم تعملوا المضاعفات في البداية كتست بسيط، تعملي مرتين وتشوفي المرتين هيقلوا معاكي قد ايه، وعلى الاساس ده بتحسبي لكل مرة منهم بقى النص. يعني احنا خدنا الرقم اللي قل 5 سنتي قسمناه على مرتين المضاعفات، طلع لكل مرة قل معانا 2.5 سنتي. بتحسبي بقى على اساس المفرش كله هيقل معاكي قد ايه، وتبتدي تزوديهم من السطر الاول على سلاسل البداية. نبتدي السطر الجديد. انا لو حابه بقى يا بنات هضيف اللون الجديد في السطر الجاي، بس عامه اللون الجديد لما بضيفه بالنسبه للموديل اللي هنعمله مع بعض النهارده او المفرش اللي هنعمله مع بعض النهارده، ما ببتديش اغير اللون غير في السطر اللي احنا بنعمل فيه ايه، الغرزه اللي هي بتكون غرزه الباف. يعني السطر بيكون بغرزة الباف، ممكن نستبدلها بغرزة الكلاستر، ممكن نستبدلها بغرزة البوب كورن زي ما انتوا حابين. السطر اللي بيكون فيه الغرزة المنتفخة اللي هنشتغل بيها. هنكمل، هبتدي ارتفع 3 سلسلة، بسم الله الرحمن الرحيم، 1 2 3، والف الشغل الناحية التانية. اول فراغ خلاص انا اشتغلت فوقيه، هروح اخد معاه كمان الفراغ اللي جاي واشتغل فوقيه عمود بلفة 1، وبعتبر ان اول 2 مع بعض اخدناهم زي ما احنا شايفين. طيب بعد كده هشتغل ايه، هبتدي اشتغل بقى سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، وسلسلة اللي هاخدها بسيب تحتها فراغ. هاخد سلسلة، هلف الخيط على الابرة، هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل عمود لغاية ما اوصل للزاوية. سلسلة، بنسيب تحتها فراغ واروح اشتغل عمود، سلسلة، بسيب فراغ واروح اشتغل عمود، سلسلة، بسيب فراغ واشتغل عمود، سلسلة. المرة دي بقى السلسلة اللي انا سبتها هتكون فين يا بنات؟ هتكون العمود دوت، وبعد منه بلاقي نفسي وصلت للزاوية اللي فيها 3 سلاسل. طيب داخل الزاوية اللي فيها 3 سلاسل بشتغل ايه؟ بشتغل عمود سلسلتين عمود. لف الخيط، طبعا انا اخدت سلسلة اهي بناخدها، بسيب تحتها فراغ واروح فوق 3 سلاسل اشتغل عمود 1 2 سلسلة، وارجع تاني في نفس الفراغ عمود.
بعد ما اشتغلت عمود سلسلة سلسلتين عمود، باخد سلسلة هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل في العمود اللي بعده، سلسلة بسيب تحتها فراغ واشتغل عمود، سلسلة بسيب فراغ واشتغل عمود، سلسلة بسيب فراغ واشتغل عمود، وبفضل اشتغل سلسلة نسيب تحتها فراغ واشتغل عمود. طيب وصلنا لفين يا بنات بقى؟ للمكان اللي هو فيه ايه اهو، فاكرين المكان اللي كان فيه عمودين مع بعض من هنا وعمودين مع بعض من هنا؟ بسيب الاتنين، يعني بسيب العمودين دول اللي هما بحالة واحدة من فوق، وبسيب كمان الفراغ اللي بعده اللي فيه عمودين من تحت، واروح للي بعدهم على طول وابتدي اشتغل غرزة عمود بلفة. طب هل يا ترى باخد بقى ايه بعد ما انا اشتغلت العمود الاخير ده؟ هاخد سلاسل في النص؟ لا، ما باخدش سلاسل في المنتصف يا بنات، مباشرة بلف الخيط على الابرة، بسيب الغرزة الاولى اللي هي الناحية دي، والغرزة اللي هي طبعا كانت الاولى الناحية دي، واروح في الغرزة اللي بعدها اشتغل عمود بلفة، وارجع تاني اكرر سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود لغايه ما اوصل للزاويه، بشتغل في الزاويه عمود سلسلتين عمود، يبقى كده سلسله بسيب تحتها فراغ، عمود، سلسله نسيب تحتها فراغ وعمود، سلسله اسيب تحتها فراغ واروح اشتغل عمود، سلسله اسيب تحتها فراغ واشتغل عمود، هلاقي نفسي هنا سلسله بسيب تحتها اخر عمود واروح اشتغل عمود سلسلتين عمود، واحد عمود اهو، واحد اتنين سلسله كمان مره في نفس الفراغ عمود بلفه تاني، وارجع اخد سلسلة، وهكذا لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية السطر زي ما احنا شايفين، سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، والسلسلة اللي باخدها من فوق بسيب تحتها فراغ، عمود، سلسلة بنسيب تحته فراغ وناخد عمود، سلسلة هسيب فراغ واخد عمود، سلسلة هسيب فراغ وهاخد عمود، سلسلة نسيب فراغ وناخد عمود زي ما احنا شايفين اهو. بس العمود المرة دي مش هكمله لاخره، لاني هاخد العمود ده مع العمود اللي بعده مع بعض، يعني الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة ليه، والف الخيط تاني ادخل الفراغ الاخير واسحب الخيط واخرج منه واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة ليه. اصبح معايا كام كده؟ معايا في النهاية زي ما ابتديت بعمودين مع بعض بردك ختمت بعمودين مع بعض، هلف الخيط واخرج من الثلاث حلقات مع بعض زي ما احنا شايفين. طيب ابتدي اشتغل السطر اللي جاي اول 3 غرز مع بعض، يعني كأني بكرر السطر اللي هو اللي قبل اللي فات اللي هو الاولاني، ارتفع 1 2 3، الف شغل الناحية التانية، الغرزة الاولى انا خلاص اشتغلت فوقيها، اروح فوق السلسلة الف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين بس واخلي الاخيرة، هلف الخيط وهدخل في الغرزة كمان اللي جاية اللي هي العمود بلفة اللي بعده، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، كده معايا 3 حلقات بلف الخيط ايه واخرج منهم زي ما احنا شايفين. طبعا شكل غرزتنا غرزتنا هي مش السطور كلها مش شبه بعضها، بيبقى فيه اختلاف في بعض اماكن السطور زي ما احنا شايفين. نرجع نكمل ال8 فراغات اللي جايين او 8 غرز اللي جايين، بشتغل فيهم 8 عمود بلفة كده، واحد فوق السلسلة وعمود فوق العمود، 2 فوق السلسلة، 3 فوق العمود رقم 4 فوق السلسلة، 5 فوق العمود، 6 فوق السلسلة، 7 فوق العمود رقم 8. طيب وصلنا للسلاسل اللي في المنتصف هنا، هنشتغل فوقيهم ايه يا بنات؟ هشتغل عمودين سلسلتين عمودين فوق السلسلتين اللي في المنتصف كده، واحد كمان مرة، 2 1 2 سلسلة وارجع تاني في نفس الفراغ عمودين، 1 2، نرجع نشتغل 8 فراغات فوقيهم 8 عمود بلفة كده، اول واحد اهو، 1 2 3 4 5 6 7 8. هيتبقى عندي ايه يا بنات؟ هيتبقى عندي ايه؟ العمود دوت اهو،
والسلسلة اللي بعده والعمود الاخير. هشتغل فوق الفراغين دول عمودين مع بعض في حلقة واحدة من فوق، يعني كأني بعمل تناقص كده. واحد، واخلي الحلقة الاخيرة فوق السلسلة اتنين، واخلي الحلقة الاخيرة اسحب الخيط واخرج من الثلاث حلقات اللي عندي على الابرة. العمود ده والعمود دوت ما بشتغلش فوقيه، من العمود دوت والفراغ اللي في منتصفهم والعمود ده بتجاهلهم، ومباشرة بلف الخيط على الابرة وبروح اشتغل فين. هنسيب ده وده واروح اشتغل فوق السلسلة نص عمود اهو، واخلي الحلقة الاخيرة وارجع اخد نص عمود اللي بعديه. معايا 3 حلقات بلف الخيط وبخرج منهم هما التلاتة مع بعض بحيث تكون عندي الزاوية المغلقة هنا في المنتصف. ارجع تاني اكون 8 عمود بلفة كده. اول حاجة عندي السلسلة فوقيها 1 والعمود فوقيه 1 يبقى 2، وهكذا 3 4 5 6 7 8. ويقابلني سلسلتين الزاوية بشتغل فيها زاوية جديدة من فوق مكونة اهي فوق سلسلتين 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 1 2 وارجع تاني في نفس الفراغ 1 2 تاني. برجع اكرر 8 عمود 1 2 3 4 5 6 7 8. اتبقى لنا كام فراغ يا بنات؟ اهو الغرزتين دول كانوا مع بعض في فراغ واحد، يبقى 1 2 3 بشغلهم مع بعض. بلف الخيط على الابره، ادخل اول فراغ اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره. بقى كده معايا الحلقه الاساسيه والحلقه الاول عمود. الف الخيط تاني فوق السلسله، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره، الف الخيط وادخل فوق الغرزه اللي سحبالي عمودين مع بعض واسحب الخيط واخرج من حلقتين. معايا كده الحلقه الاخيره، معايا 3 حلقات الثلاث اعمده اللي مع بعض والحلقه الاساسيه. الف الخيط ايه واخرج منهم هما التلاتة زي ما احنا شايفين. كده اشتغلنا السطر الاول واشتغلنا السطر التاني وكررنا تاني السطر الاول بنفس الطريقه زي ما احنا شايفين. والسطر اللي جاي هيكون ازاي؟ هيكون تكرار للسطر رقم 2، وبفضل اكرر 1 2 1 2 1 2 3 مرات. بعمل السطر الاول والتاني اول وتاني اول وتاني، وبعد كده هرجع لكم. يعني انا دلوقتي هكرر السطر رقم 2 وبعد منه هرجع اكرر السطر رقم 1 وارجع تاني اكرر السطر رقم 2. يعني زي ما قلت لكم 3 مرات بكرر 1 2 1 2 1 2، وبعد كده هرجع لكم نضيف بقى السطر اللي فيه غرزة البف او غرزة الكلاستر او غرزة البوب كورن. زي ما قلت لكم نقدر نشكل زي ما احنا حابين. هي طبعا الباترون مرسوم على اساس ان هي تكون غرزة بف، لكن احنا ممكن نشكل زي ما احنا عاوزين. مش شرط ان احنا نمشي يعني بالملي زي الباترون، لا احنا ممكن يا بنات نبتكر مع نفسينا ونضيف الغرزة اللي احنا حابينها. هكمل السطر اللي جاي وكمان الثلاث سطور يعني الثلاث سطور اللي جايين وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده احنا في السطر 1 2 3 4 5 6. يعني كررت 1 2 1 2 1 2 زي ما قلنا 3 مرات بنفس الطريقة اللي اشتغلناها مع بعض. فاخر غرزة هنشتغلها مع بعض هي بيكون فيها غرزتين الغرز الاخيرة. بلف الخيط بدخل الفراغ اللي قبل الاخير، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط وادخل زي ما احنا شايفين، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين بالشكل ده اهو. كده اصبح معانا 3 حلقات، الحلقتين بتوع العمودين اللي اشتغلناهم في الاخر والحلقه الاساسيه. لو انا هبتدي اشتغل بنفس اللون بلف الخيط واخرج بنفس اللون. لو حابه ان انا اضيف لون جديد بجيب بقى اسيب ال3 حلقات دول على الابره واجيب اللون الجديد، سيبي منه 10 سنتي. طالما لسه اول مره تضيف اللون بنسيب 10 سنتي. اقفل عقده بدايه واسحب الحلقه الجديده من ال3 حلقات الموجودين عندي على الابره بالشكل ده، وبشد خيط اللي هو طبعا اللي احنا سيبناه الابيض. ابتدي في المكان ده هرتفع 1 2 3 وبعتبر اول غرزة فوق المكان اللي كان عندي فيه غرزتين من تحت، الف شغل الناحية التانية وهنبتدي نشتغل باي غرزة منتفخة. هنشتغل مع بعض النهاردة بغرزة الباف مكونة من 4 لفات. اما اذا كنتوا حابين تشتغلوا بغرزة الكلاستر او البوب كورن مفيش مشكلة.
بس ناخد بالنا يا بنات بالنسبه طبعا لغرزه الكلاستر، اوكي ريدي هنشتغل بيها زي الباف بالظبط، هي الواجهتين بتوعها واحد. لكن غرزه البوب كورن ناخد بالنا ان واحنا بنرتفع هل هيكون وشها هو في نفس المكان اللي انت بتشتغل فيه ولا لا. وشرحت معاكم قبل كده غرزه البوب كورن اذا كنت هتسحبي وشها لجهه الامام او لجهه الخلف. هلف الخيط، هدخل فين بقى؟ انا دلوقتي اشتغلت فوق الفراغ الاول، اروح فوق السلسله اشتغل، هدخل اسحب الخيط واخرج واشد الخيط لفوق بالشكل ده. دي اول مره. تاني مره بلف الخيط، ادخل اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق، 2 3 4. معانا على الابره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم بالشكل ده كلهم ما عدا الحلقه الاخيره، وارجع الف الخيط واخرج من الحلقتين اللي اتبقوا عندي. بعد ما عملت غرزه الباف باخد سلسله وبسيب تحتها عمود واروح للمكان اللي بعده واكرر تاني غرزة باف، 1 2 3 4. نلف الخيط ونخرج من 8 حلقات، اتبقى معايا حلقتين، نلف الخيط واخرج من الحلقتين الباقيين. سلسلة، بكرر فوق السلسلة طبعا بسيب العمود وفوق السلسلة بشتغل باف، 1 2 3 4. نلف الخيط ونخرج من 8 حلقات، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم سلسلة مسافة، اسيب تحتها عمود واروح اشتغل فوق السلسلة باف، 1 2 3 4 مرات، هلف الخيط واخرج من 8 حلقات، بقى معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم سلسلة، الفراغ اهو عندي، 1 2 3 4 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. اشتغلت كام مرة بقى بغرزة الباف؟ عندي 1 2 3 4 5 مرات. بعد كده هروح اشتغل بقى ايه، بسيب العمود دوت واروح بس هاخد سلسلة طبعا، اشتغل بقى داخل الزاوية اللي فيها سلسلتين 2 غرزة باف، غرزة باف، وبعد كده باخد ما بينهم سلسلتين او 3 سلاسل، وبعد كده برجع اشتغل غرزة باف تاني، 1 2 3 4. نقفل الباف واخد 1 2 او 3 سلاسل مفيش مشكلة، وبرجع تاني في نفس المكان، 1 2 3 4. ونقفل غرزة الباف، هاخد سلسلة واسيب تحتها العمود، بروح فوق الفراغ اللي هو فوق السلسلة اشتغل 1 2 3 4 بغرزة باف ونقفلها سلسلة، وهكذا باف سلسلة، بسيب العمود تحت السلسلة واشتغل باف سلسلة، اروح فوق الفراغ اشتغل باف سلسلة، فوق الفراغ هنا اشتغل باف. بس ايه افك شوية من الخيط وهرجع لكم تاني. زي ما احنا شايفين انا رجعت تاني الفراغ ده، نبتدي نشتغلوا مع بعض. طيب المكان دوت هيكون الفراغ ده بعد منه الزاويه اللي في المنتصف دي احنا عارفين ما بنشتغلش فيه، يعني بنسيب العمود ده والعمود ده والفراغ اللي في المنتصف واروح اشتغل هنا على طول. معنى كده ان هدخل هنا هعمل غرزه باف، 1 2 3 4. الف الخيط واخرج من 8 حلقات وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. طالما انا ما بشتغلش فوق العمود ده ولا الزاويه ولا العمود اللي بعده، هلف الخيط مباشره ما باخدش اي سلاسل، واروح في الفراغ دوت واشتغل غرزه الباف التانية، 1 2 3 4. وبكده بكون طبعا احنا عارفين ان فوق بقى لما هنيجي نشتغل المكان بتاع الزوايا ما بنشتغلش ايه فيه. تاني برجع اكرر سلسله بقى وباف سلسلة باف وسلسلة بسيب تحتها العمود. ابتدي اغير اللون الجديد امتى؟ لما ابتدي اشتغل السطر اللي فيه غرزة الباف زي السطر ده برضك، سلسلة باف سلسلة، ويقابلني اخر فراغ وبعد كده الزاوية، سلسلة، وهروح بقى اشتغل داخل الزاوية باف سلسلة 3 سلاسل او سلسلتين باف. ده كده الباف الاولى
1 2 3 وارجع تاني في نفس الفراغ باف كمان سلسلة، وبكرر باف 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 لغاية ما بوصل ايه للنهاية. في النهاية زي ما احنا شايفين دي اخر غرزة باف. قبل ما اقفل غرزة الباف الاخيرة انا هنا ارتفعت 3 سلاسل واشتغلت غرزة الباف، يعني ال3 سلاسل كانوا فوق الغرزة الاولى. بردك هنا بعد ما بخلص غرزة الباف قبل ما بسحبها بلف الخيط وبدخل فين في اخر غرزة اسحب الخيط واخرج. المرة دي بقى هلف الخيط واخرج من ايه الحلقتين دول، ارجع الف الخيط واخرج من ال8 حلقات الباقيين وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، بحيث ان انا كاني اشتغلت العمود بلفه فوق الغرزه الاخيره مع غرزه الباف الاتنين مجموعين في حلقه واحده من فوق. ارجع تاني هكرر طريقه عمل السطر رقم 2، ان برتفع 1 2 3 وبلف شغل الناحيه التانية، واخد كمان معايا عمود بلفه بيكونوا الاتنين الفراغين الاولانيين مجموعين اللي هو مكان فوق السلسله. يعني كده اشتغلت عمود عمود فوق الغرزة الأولى والتانية بس الاتنين بحلقة واحدة من فوق. بعد كده هاخد سلسلة هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل فوق السلسلة عمود، سلسلة بنسيب الباف وبشتغل فوق السلسلة عمود، سلسلة من فوق بسيب تحتها فراغ اللي هو الباف وبروح فوق السلسلة عمود. بكرر السطر رقم 2 بس مع اختلاف طبعا ان عندي هنا من تحت بيكون فيه ايه مكان الباف بدل الأعمدة اللي تحت. سلسلة بسيب تحتها الباف وفوق السلسلة بشتغل عمود، سلسلة بسيب الباف وبشتغل في الزاوية عمود سلسلتين او 3 عمود. يبقى كده عمود 1 2 كمان في نفس الفراغ عمود، ارجع سلسلة هسيب الباف واروح اشتغل عمود، وبكرر لغاية نهاية السطر طبعا زي ما احنا عارفين. نشتغل بس مع بعض شوية سلسلة واشتغل فوق السلسلة عمود، سلسلة بسيب الباف وعمود، سلسلة بنسيب الباف وعمود لغاية ما بوصل للزاوية اللي بتجمع لي الايه الغرزتين اللي تحت دول مع بعض. سلسلة كده بسيب الباف واشتغل عمود. طيب كده اشتغلت العمود دوت. احنا اتفقنا ان غرزة الباف دي وغرزة الباف دي الفراغ اللي في المنتصف ما بشتغلش فيه، معنى كده انا هلف الخيط على الابرة وبسيب دي ودي وبروح اشتغل فين في فراغ السلسلة زي ما احنا شايفين كده جمعنا الزاوية دي مع بعضها. ارجع بقى اكرر زي ما عملت في جهة اليمين الجزء دوت، ارجع اكرر في جهة اليسار سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لحد ما بوصل للزاوية بشتغل فيها عمود سلسلتين عمود، وارجع في النهاية بردك اشتغل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما بوصل للغرزة الأخيرة اللي هي فيها غرزة الباف مع السلسلة اللي قبلها. بجمعهم الاتنين مع بعض هكمل لغاية ما اوصل للجزئية دي وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت العمود دوت واخدت سلسلة هروح بقى اشتغل اخر غرزة اللي بلف الخيط على الابرة، بدخل فوق السلسلة اشتغل نص العمود واخلي الحلقة الأخيرة وكمان المكان اللي فيه غرزة الباف مع العمود الأول اشتغل نص العمود، ومعايا كده 3 حلقات عمودين الأخرانيين والحلقة الأساسية. هلف الخيط واخرج من الحلقتين ال3 حلقات عفوا بالشكل دوت بكون خلصت ايه السطر دوت. السطر اللي جاي بيكون تكرار للسطر رقم 1 1 2 3 وبلف شغل الناحية التانية وباخد معايا كمان الغرزتين اللي جايين لغاية نصهم، ارجع اشتغل 8 عمود بلفة فوق 8 فراغات 1 2 3 4 5 6 7 8. الزاوية طالما بشتغل أعمدة بتكون فوق السلسلتين بشتغل عمودين سلسلتين عمودين كده 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2 1 2 وارجع تاني في نفس الفراغ 2 عمود بلفة 1 2 وبكرر لغاية طبعا ما بوصل لنهاية السطر بطريقة السطر الأول. طيب احنا كده اشتغلنا مع بعض كام سطر 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
التكرار بتاعك لغايه ما بتوصلي لنهايه المفرش او لنهايه الشغل اللي بتشتغليه. انا طبعا السطر الاول هعتبره سطر تاسيس، ببتدي اكرر من السطر رقم 2 للسطر رقم 9. يعني كام سطر؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. الثمان سطور دول هم اللي ببتدي اكررهم لغايه ما بوصل لارتفاعك للمفرش او للبلوزه او للكارديجان او للشيء اللي انت طبعا بتشتغليه بنفس الطريقه زي ما احنا اشتغلنا مع بعض، نفس تكرار طريقه السطور. لكن بكرر من سطر رقم كام لكام يا بنات؟ بكرر من 2 ل9. يعني السطر اللي جاي هيبتدي يكون تقريبا تكرار. بصوا احنا كده السطر دوت هو السطر الاخير بالنسبه لي. السطر الجاي اللي جاي هيكون تكرار رقم 2، وبعد كده 3 4 5 6 7 8 9، وارجع 2 3 4 5 6 7 8 9، وهكذا طبعا لغايه ما ابتدي اخلص ايه المفرش بتاعي. بنبتدي نضيف اللون الجديد امتى؟ لما باجي اشتغل السطر اللي فيه غرزه الباف يا بنات. بتشتغلي بقى عدد الالوان اللي انت حباه، عدد السطور اللي انت حباه، التكرارات او طبعا زي ما قلنا من البدايه خالص احنا بنعمل كام مضاعفات، او عرفنا ازاي نحددها وايه اللي هينقص مننا، علشان طبعا لما ناخد الشكل الزجزاج دوت ما حجم المفرش ما يقلش عن عدد السلاسل اللي احنا ايه محددينه في البدايه. دي كانت فكره الفيديو بتاعي النهارده، اتمنى يا رب ان هي تكون سهله وبسيطه وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.